السلام عليكم. الكثير من المرضى يشكون من الشخير. الشخير غير المشاكل الصحية اللي يسببها قد يسبب مشاكل اجتماعية ونفسية للمريض. من أهم العوامل اللي تسبب زيادة حدوث نسبة الشخير زيادة الوزن والتدخين. من أكثر الأسباب اللي نشوفها عند شخير الأطفال تضخم اللوزتين واللحمية. بالنسبة للكبار قد يكون السبب في انحراف الحاجز الأنفي، تضخم الغرينات الأنفية، ترهلات في سقف الحلق، تضخم اللوزتين أو تضخم في قاع اللسان. بالنسبة للعلاج في البداية نحب نبدأ في النصائح العامة وتغيير نمط الحياة، مثل التوقف عن التدخين، ممارسة الرياضة وتخفيف الوزن واتباع نظام غذائي صحي. إذا المريض ما استفاد من هذه الإجراءات ممكن التدخل الجراحي على حسب منطقة التضيق اللي موجود أو المشكلة الموجودة. وسلامتكم.